السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم تجربة ملكة. غنقدم معكم غراتا بطريقة سهلة واقتصادية وكتجي زوينة وجربوها. وش نقول لك نتوما اش من نوع ديال les pâtes نتوما غادي ديروه. هانتوما دابا عندي هنايا شوية صدر ديال الدجاج، وانتم اللي عندكم كفته، اللي عندكم باش اي حاجة عندكم في الدار ديروها. عندي هنا شوية الثومه، درت شوية الخرقوم، درت شوية سكينجبير، شوية البزار، شوية التحميره والملحه، وعندي دابا شوية الزيت. غندير هذاك الشيء في البوطه يتشحر هذاك الصدر ديال الدجاج، وغنخليه تيتقلى شوية مزيان. عاد ندير يعني بعد ما تقلات عندي دابا هنايا مطيشه، عندي هنا شوية ديال الحك. من بعد ما تقلى ليا داك الدجاج غنزيد عليه هذيك المطيشه ونبقى نحرك. هو اللي عجبكم الفيديو ديروا j'aime. هنايا عندي هنايا من بعد ما درتو يتغلى كبيت عليه les pâtes. نتوما على حسب les pâtes اللي بغيتو، نتوما اللي كتعجبكم. زدت له شوية الملحة وشوية الزيت باش ما تديرش. هيا من بعد دابا ما تسلقات غنديرها تصفى. ما عندي هنايا معكم البيشاميل، عندي هنا تقريبا نص لتر ديال الحليب، غنزيد عليه الملحة وشوية البزار وشوية كنور. نتوما اللي بغيتو شوية الكوزه راه كديروها. هنا درت تقريبا 2 معالق ديال الزبدة، هنا تقريبا 3 المعالق، ما عامرنش بزاف ديال الطحين. انا كندير كلشي في دقه صافي، وكنديرها غنديرها دابا في البوطه. غنبقى ما غنحيدش من عاد تبقى تسخن، ما غنحيدش يديا من التحراك. زدت لها شي شوية الفرماج. هي من بعد شو هانتوما كتشوفوا من طلعت دابا هي ولات خاطره وصافي. هكاك ما نحيدها دابا من عند القياس اللي بغيتها، نحيدها من البوطه. ها من بعد دابا من درت هذيك les pâtes في ال moule. نتوما اي moule عندكم عاد ديروها. سبقت شوية النص ديال فرقت على في وسط النص. غندير دابا شوية البيشاميل باش تجي بنينه. من بعد غادي ندير هذاك مقاده كلها بالبيشاميل ونزيد عليها شوية la sauce، هذاك الشيء هذاك اللي صاوبنا. ويوا ولا عجبكم الفيديو شاركوا مع الاصدقاء والحباب والعائلة ديالكم. ها ايوا دابا هانت عندي دابا ديك الطبقة عاوتاني ديال ديك la sauce، وغنزيد عليها عاوتاني ديك les pâtes اللي بقات ليا. هاهي دابا زدتها، غادي نقعد كلها على حساب. وانتم غتشعلوا الفران وغادي ديروها تقادوها ديروها في الفران طيب. نتوما عارفه القياس ديال الفران فين غادي باش ديروها باش كطيب. من بعد انا درت البيشاميل في الاخر، غنزيد عليها ديك la sauce اللي بقات ليا، وغادي نقادها مزيان نقادها. وانتما دابا كنقادها من الجناب وكلشي كنغطيها كاملة بهذيك la sauce. دابا صافي عندي ليها الفرماج. نتوما الفرماج اللي كان عندكم راه غادي ديروه. ايوا غادي نديرها دابا نديرها في الفران. بعد دابا من هي وجدات خشيتها في الفران طابت. حنا دابا غنقدموها. هانتوما شوفوا النهاية كي تتجي. ايوا جربوها راه سهلة وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع العائلة. ايوا وبالصحه والراحة واكله شهية ورمضان مبارك.